لك قومي هيك، وين باخذكم بسودوا وجهي؟ لا تبلش، ها برجع على البيت بعدين. اسكت يا زلمة. اهلا وسهلا، تفضلوا. معلم وين في احذية رجالي؟ عنا موجود. وانا كمان بدي محل احذية نسواني. كمان عنا موجود. وانا بدي محل احذية ولادي. موجود عنا. انا بدي زمان بالنادي. حتى عنا موجود. ليش وين نحن؟ استاذ انتم بشركة سلوان فيها كل شيء بتحتاجه العائلة من احذية وحقائب. بدي كندرة حمراء. معلم في منه 47. معلم اعطيني غيره. تفضلي مدام. وبلكي ياخذ منا سلفتي. لا مدام، هي موديلات حديثة وما في منها غير بشركة سلوان. إلا كان اعطيني الكمية كلها. الظاهر بدنا 50، هات غيره. معلم هي 55، ما بقى في غيره. هلا وسهلا استاذ. يعطيك العافية. لك أول مرة بنجي على السوق ما بنفتري كله حتى نلاقي طلبنا، ولقيناه محل واحد.